السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم كنت أطلع على قضية وعرض لي موضوع من أهم المواضيع. طبعا هذه القضية كنت أجري عليها دراسة بعد ما صدر فيها حكم قضائي. القضية يطالب فيها بإثبات شراكة. لما اطلعت على القضية وجدت فيها شيء، وجدت أنها فيها إثبات شراكة وفيها منازعة في مبالغ مدفوعة للمدعى عليه، ثم ذكر فيها أن بعض المبالغ التي للشراكة أخرجت واستثمرت في مشاريع أخرى، ويطالب المدعي بأرباح تلك المشاريع. صدر الحكم القضائي كان الاعتراض أول ما اطلعت عليه مرتكز على الاستثمارات، وين راحت الأرباح، أرباح المشاريع، الدائرة لم تنظر في كذا، لم تنظر في كذا. الآن أريد أن أنبه على أمر مهم بعد هذا العرض المبسط لتلك القضية أو لتلك الواقعة. من أكثر الإشكالات حينما تتعامل مع القضية سواء بالدعوة أو الاعتراض أو غيرها من الطعون على أي دعوة من الدعاوى، خصوصا إذا كنت المدعي أو المعترض، أنك لا تركز ولا تعرف ما هدفك من هذه القضية. وما أخفيكم أني لما جيت أطلع على القضية وكنت بكتب فيها اعتراض، جيت وأخذت بعض الفقرات اللي كانت مكتوبة وجرني المدعي معه إلى الساحة الغير صحيحة. وجدت بعض الفقرات مثلا منها أنه استخرجت بعض المبالغ واستثمرت في مشروع آخر، فالدائرة ما نظرت في هذا المشروع الآخر ونطالب بأرباح المشروع الآخر. لما جيت بأبدأ بكتب الفقرة تأملت الحكم القضائي، وجدت أن الدعوة سيقت في إثبات شراكة. لو أثرنا الموضوع الآخر موضوع الأرباح، مباشرة الدائرة القضائية ستوجه بأن هذا خارج موضوع الدعوة في إثبات شراكة. إذا كنت تركز في اعتراضك على موضوع إثبات الأرباح من المبالغ المخرجة من الشراكة والتي استثمرت في كذا وكذا وكذا، فهذه تقيم فيها دعوة مستقلة، خرجت من كونها شراكة إلى كونها شراكة أخرى، إلى أرباح، إلى استثمار، إلى رأس مال، إلى غير ذلك من المخارج الأخرى. فحينها استرجعت وتحققت من الدعوة، من الاعتراض، من الجواب السابق، تبين لي أن الدعوة أورد فيها عدة دعاوى. قد تكون الدائرة لم تفصل في تلك الدعاوى الأخرى ولم تجب عليها أصلا إجابة ملاقية، وتركتها وحكمت بالدعوة الأساس طالما أن الدائرة لم تفصل في جميع الطلبات. وتبين لي أن الطلب الأساس وهو الطلب المهم اللي هو الهدف من إقامة الدعوة اللي الآن أنا بنعترض لأجله لم تحكم فيه الدائرة القضائية. هل من المنطق ومن المعقول أن أثير بعض الطلبات الأخرى التي هي خارج عن موضوع الدعوة والتي لم تفصل فيها الدائرة القضائية؟ يعني البعض يقول طيب الآن الدائرة القضائية تركت هذا الطلب، طلب مهم، هل أترك حقي؟ لا، ما أقول أن أترك حقك، لكن أصلا الدائرة ما رفضت حقك ولا ردت حقك، ولكن هذه الدعوة محلها دعوة أخرى أو هذا الطلب محل دعوة أخرى. فإذا المفروض أنك ترفع دعوة أخرى تطالب فيها بهذا الطلب. فليس من المنطقي أني أجي وأناقش جميع الحيثيات والمبالغ والأرباح وين راحت والمحاسبة وإلى آخره في الاعتراض، والدائرة ركزت على جزئية واحدة، جزئية الشراكة، وردت الدعوة في الشراكة. إذن الخلاصة أركز على إثبات الشراكة والبينات الواردة في الدعوة على إثبات الشراكة والإقرارات الواردة في الدعوة على إثبات الشراكة. وبالفعل ركزنا في الاعتراض على هذه الحيثيات. أما الحيثيات الأخرى طالما ما فصلت فيها الدائرة القضائية، ولا يمكن أن تفصل فيها الدائرة القضائية لأنها طلبات مستقلة، والأصل أن ترفع فيها دعوة مستقلة. وسبق تكلمت عن هذا الموضوع اللي هو عدم الجمع بين عدة طلبات في دعوة واحدة حتى لا تتشتت الدائرة القضائية وحتى لا يذهب لك حق بناء على سرعة البت في الدعوة بجميع الطلبات في دعوة واحدة. هذه جملة أو فكرة أريد أن أنبه فيها على موضوع مهم، وهو التركيز حين الدعوة وحين الاعتراض وحين تقديم أي دفع يخصك في الدعوة. أتمنى لكم التوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.